سلام سلام غالياتي، واش راكم؟ راكم ملاح؟ ان شاء الله كامل تكونوا ملاح. كما راكم تشوفوا غالياتي، اليوم جبت لكم مشترياتي للشهر الفضيل، لشهر رمضان المعظم. اللهم بلغنا رمضان لا فاقدين ولا مفقودين. على بالنا بلي رمضان للعبادة ماشي للماكله، بصح حنا نصومو نهار complet وحنا صايمين، لازم ناكلوا البنات باش نقووا الجسم تاعنا. هنا البنات كيما شفتوني شريت الفرينة تاع 5 كيلو، شريت تاع حمامه. حمامه نستعملها في خبز الدار وكامل نستعمل الحمامة. انا نشري قلت لكم غير بالعقل، à chaque fois نشري حاجة. شريت هذا ال papier البنات، هذا شريت تاع 6، هاوليك هذا وفا شريت تاع 6. هذا نجيب لي ربي شريتو هكذا 25,000، كنديرو برومو. هذا كامل 6 25,000، هاوليك. وشريت ثاني؟ شريت هذا ال papier ثاني، هذا جيب لي ربي شريتو 7000، والله ماني شافيه البنات. l'essentiel شريت Force Express للدهون باش نيطوايي بيه الكوزينة وكامل. شريت هذا ورق الشفاف، papier cuisson، هادو شريتهم. هذا papier cuisson 5000، الومنيوم 5000. Papier alimentaire نشريت تاع 30 متر، والله ماني عارفه شحال يدير، جيب لي ربي 10,000 حاجة كيما هكذا. شريت ثاني هذا وفا، هذا تاع زوج هكذا. انا نكونسومي بزاف ال papier، هذا ال papier تاع زوج هذا يدير 10,000، زوج ب10,000. البنات انا ما شريتش كامل على ضربه، كنت مني نشري نصور لكم. شريت الطعام انا نستعمل، ما نديرش كل يوم الطعام، مانيش هنا. شوفوا شريت كسكس ماما، شريت رقيق كامل، انا نكونسومي رقيق كامل و des fois نخلط معاه المتوسط اللي هو ال moyen، هذا نخلط moyen مع المتوسط ونديرو. شريت جوج باكيات. هنا شريت لسان الطير باش نديروه في الشوربة. شريت هنا العدس الاحمر، هذا شريته pour tous les jours. شريت لوبيا grainée هذه اللي يابسة. شريت الروز شريتو 19,000، روز بسماتي. البنات هادو les produits شريتهم، هادو تاع الروز واللوبيا وكامل شريتهم من الدوك، دوك يبيعو moins cher. هنايا شريت كاوكاو effilé، كاوكاو effilé normalement شريت قدر 40,000، جاب لي ربي ولا غير نسيت. هاوليك déjà ال sachet تحلت ليه. هذا كاوكاو effilé نسحقو نزين بيه، نسحقو. هنا شريت كاوكاو، شريت كيلو. هنا اللوبيا ما شريتهاش لرمضان، شريتها الايامات هادو اللي رانا فيهم. شريت مارغرين شريت ماني، انا toujours نستعمل ماني تاع 500 غرام، شريت 3. هامليك la margarine normalement دير 19,000، انا نكونسومي بزاف la margarine. هنا شريت المعجون تاع المشماش. شريت سباغيتي، انا سباغيتي للامانة نستعملها في رمضان. شريت سباغيتي ماما، سباغيتي ماما normalement دير 9000، انا نحب سباغيتي ماما ولا غاريدو، نشري هادو les marques. شريت شوكولا دادا normalement دير 33,000 تاع البيضة. شوكولا دادا بزاف هايلة، اقتصادية، ماشي غالية بزاف، وتخرج هايلة في الكاطو كامل في les glaçages. شريت المدينة، كما عارفين المدينة نكونسوموها بزاف. هذه المدينة كان دايرة promotion، شريتها 30,000 في هذاك الوقت، كان دايرة promotion. هي normalement هذه خاصة بالحلويات، normalement دايرة 44,000، كان دايرة promotion 30,000. هنا شريت قهوة فامينكو، شريت هنا الحبل، هنا toujours نستحوى القهوة فامينكو. شريت الحبل، شريت لاتاي، هذا لاتاي الراقي. شريت la levure chimique. البنات انا ما شريتش كامل، راني نشري غير بالعقل. بارطاجيت معكم اول فيديو ومن بعد نبارطاجي معكم deuxième vidéo. هنا شريت les épices، شريت هنايا توابل الشاورما، شريت قرنفل، قرنفل حب. شريت وشنو هذا؟ والله هنا توابل دجاج، هنا سكنجبير، فلفل عكري، راس الحانوت، فلفل اسود، الكمون، القرفة. وهنا هذا زعترة. وهنا البنات شريت طماطم، هذه شريت تاع كيلو، نشري toujours هذه الكبيرة. وش شريت هنا ثاني؟ هنايا واش شريت؟ هنا شريت la margarine. بالكم la margarine à chaque fois نشري parce que نكونسوميها بزاف في رمضان، وزيدي نكونسوميها بزاف في العيد، ونخبي من دركا باش في العيد ما نشريش بزاف. au lieu باش نقولو شري لي 6 تاع باطا تاع مارغرين ولا 5، نقولو شري لي غير 2 فقط ولا 3. à chaque fois نخبي ملي تكون عندي هكذا بزاف نخبي. هنايا زدت شريت هنايا البنات طعام، شريت la margarine تاع feuilletage، شريت les épices كيما هادو التوابل اللي مقبل وريتهم لكم، شريتهم من عند اللي يبيع les épices تاع حانوت تاع العقاقر. وهنايا واش شريت؟ هنا شريت خميرة كيميائية، شريت هنايا la vanille، شريت تاع الميزان، شريت قطع 20,000. وشريت la chantilly. la chantilly هو في الحانوت وزنها كل sachet فيها 10، قد 10,000، ماشي فيها 10، قد 10,000. أنا شريت 4 هكذا قد 20,000، لا شريت قد 40,000، 44,000. هنايا واش شريت؟ شريت les épices هذو تاع ال paquet تاع supérette نحبهم، الكركم، الكمون، توابل دجاج، قرفة مرحية، فلفل اسود، فلفل اسود، العكري، سكنجبير، شنو هذا، كروية، قزبر مطحون، وقرفة عود. كما قلت لكم مازال ما كملتش كامل المشتريات، مازال لي بزاف مشتريات، انا بارطاجيت معكم القليل فقط. ان شاء الله في الايام المقبله كي نزيد نشري مشتريات بارطاجي معكم. هنايا شريت الزيت، ها بدون تاع 5 رواتل ب63,000. وشريت حنا les produits تاع nettoyage، هنا شريتهم تاع الشهر ماشي تاع رمضان. هنا شريت le chat، هذا le chat يدير 105,000، بصح ما كاش كيما le chat ولا بينغو البنات. هذاك live خطأ، الريحه ما كاش كامل، ما يخرج الحوايج. هنا شريت الايزيس تاع 3 ريتلات، ها هو 3 ريتلات ب63,000، ونفرغ في القرعه تاع ريتلا. وشريت فاني، شريت هذا live منعم الملابس، وشريت جافيل. Bref كاين شريت javel moussante و les produits واحد اخرين ما صورتهمش معاكم. وفي الاخير حبيباتي سلام.